السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا المطبخ المجهز ديال السكن الاقتصادي من بعد الاصلاح. الكوزينه دابا اللي غنصور لكم هي الكوزينه تاع خالتي اللي هي مرت خالي. كما قلت لكم الكوزينه تاع السكن الاقتصادي ما عنديش تصاورها قبل كي كانت، ولكن نتوما كتعرفوا الكوزينه تاع السكن الاقتصادي كتكون ضيقه، وما تبارك الله عاودوها. استغلوا واحد البالكون اللي كان عندهم صغير، حيدوه استغلوا المساحه ديالو، وهكا بانت الكوزينه واسعه. تبارك الله عجبني الذوق ديالهم، لابارتمون كاملها صلحوها وفرشوها مزيان. هنا اكتفيت انني غنصور لكم غير المطبخ. والله الفيديو تاع اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تخليو لي التعليق ديالكم، دعموني بالاشتراك في القناه وشكرا.